خلص أنا رح كون ابن منيح، رح كون مثل ما بدك يعني بالضبط، بس بترجاك يا بابا لا تخليني روح. خدوه من هون. تفضل هي. طيب كم قطعة عندك منها؟ خبرني. في كذا وحدة. مشي الحال، لسه ما صار شيء. انت لا تاكل هم، الامور كتير منيحة. ديري بالك. ايه خلص اطمن. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية.